مطار المثنى وهو من الشوارع القديمة في بغداد امتلأ بالمطر وامتلأت صور المرشحين بالمطر ما شاء الله على هذا اليوم 27/4/2018 يوم الجمعة. ما شاء الله ماكو ازدحام، يا ريت بغداد يوميا هيك حتى نتمتع ونوصل أماكننا بسرعة. المريض يوصل سريع، الموظف يوصل سريع، الطالب يوصل سريع. زين، ازدحامات وكثافة بالسيارات وما له حل. ما شاء الله الصور المرشحين تبللوا خطية. زين صورهم، والأشجار أصبحت بالمطر جميلة جدا.